السلام عليكم طلاب صف ثالث. طبعا هاي المحاضرة هي صف ثالث أن تفيدكم، مهمة جدا، وإن شاء الله بالفصل الثاني مطلوبة من عندكم، أو أشوف أقرر احتمال بالرابع، بس على الأقل هاي فد أمور كلش مهمة كان المفروض ناخذها خلال هذا الفصل. لازم تعرفها أنت لما تتخرج، ما لها علاقة بالمنهج بس لازم تعرفها، يعني هو كأنما أنت لازم تعرفها بصف يعني أول حقيقة أو ثاني. المهم هسه هاي قدامك اللانج، سويت لك واحدة بيها واضحة الألفيولاي وواضحة يعني البرونكال تري. زين، لا تنسى مثل ما قلت لك هاي التريكي باعتبارك التشريح مو كلش انت بيه، وهاي المين برونكاسز، وهاي تفرعات البرونكاي توصل حتى التيرمينال للنهاية للألفيولار ساك. هذا الهارت، هذا المكان يسموه الكارينا، مكان تفرع. زين، هاي اللانج سويت لك اياها اللوبس مالتها باعتبار انه الليفت 1 2 لوبس. عندك هاي الخط الأحمر منا واحد منا واحد، شنو هاي اللايرز مالت البلورال. زين، اللاير مال البلورال واللي يبدا بيناتهن البلورال سبيس اللي يصير كنا بيه الفلويد، اللي يصير بيه يعني البلاد، ممكن اير، وهكذا. محاضرتنا هي اللانج ساوندز. احنا عندنا اهم 4 انواع من اللانج ساوندز. راح احاول قدر الامكان ان شاء الله اصور لكم او احاول اشوف لكم فيديو صوت ان شاء الله على مود هاي الاصوات، بس مع ذلك بالممارسه راح تعرفها. مبدئيا شلون راح تعرفها؟ من مكانها. زين، عندك الرونكاي وعندك الويز والكراكلز يعني خرخشه، والبلورال فريكشن رب. بلورال فريكشن راب شنو معناته؟ فريكشن احتكاك، رب احتكاك، يعني معناته هيك، يعني فشي شلون كيسين واحد يحك بالثاني. والكراكل طقطقه. الويز كنا نعرفها بجماعة الأسماء، هذا نسميه ميوزيكال. زين، والرونكاي انسبيريشن اكسبيريشن، ترى هي مو يعني فد قاعدة، صح؟ ومثلا الويزنج ويا الانسبيريشن زين، بس هي مو فد قاعدة. مرات مثلا واحد عنده مثلا أسمة أو عنده فد نيمونايتس أو فد يعني أمراض من هاي كلش يعني تشرب الرئة مالته كلها، ممكن أن يصير عنده يعني توتال انسبيرتري اكسبيرتري، بس يعني يميز لكم إياها إنه الويزنج هي انسبيرتري وهكذا. هسه مبدئيا راح نشوف وين راح نسمعها. أول شيء عندك خلينا نحكي على الرونكاي. هاي أولا الرونكاي وين راح نلقاها؟ راح نلقاها بالتراكيا والمين برونكاس باعوا، بالتراكيا والمين برونكاس. يعني وين راح نلقاها؟ راح نلقاها جوا الاسترنم، جوا عظم القص، راح تلقى هاي الأصوات. أوكي، الرونكاي بالتراكيا والمين برونكاس، يعني شنو؟ ما راح تروح لا يمنى ولا يسرى، ما راح تروح لللانج. فهي معناها شنو؟ من شنو اجتك من ناروينج، تضيق مال الايرويز الاساسيه، يعني هن ذني التراكيا والبرونكاس. زين، ف ناروينج مال الايروي، وعاده تصير بالكرونيك برونكايتس من يصير عندهم التهاب بالقصبات. زين، وعادة يكون المزمن جماعة سي او بي دي وغيرهم بدايتها، يعني راح يصير عندهم هذا الصوت هذا. وين السمعة؟ المهم انت عندك راح السمعة بالوسط ورا الاسترنم الرونكاي. زين، ممنوع تسوي لي جوا بظهر المريض او خلف ظهر المريض او يعني يعني بالاسفل او بالزاوية او بالنص، لا ممنوع. عندك انت وسط ورا الاسترنم بالتراكيا والمين الرئيسية برونكاسس، وهو قلنا يكون ناروينج بسبب الناروينج مالت الايروي، تضيقها، هذين الاساسيات. وعادة يكون مثلا بالكرونيك برونكايتس. تجي هسه عندك الثاني اللي احنا نعرفه كنا سامعين به ثانيا هو الويزنج الاير فلو ثرو ناروينج ايرويز. زين، همتين الهواء يدخل او يمر خلال يعني الممرات الهوائية ضيقة متضيقة. زين، وين تصير هاي الممرات الهوائية متضيق؟ بالأسمة، بالربو على سبيل المثال. بس هي شنو فقرتها هي بالأول لانج. الويز راح تلقاها هالميوزيكال، يسموها ميوزيكال ساوند بكل اللانج. شوفوا الأسهم شلون سويت لك اياها بكل اللانج، فوق بالأبيكس، هنا بس مو بالنص. ليش مو بالنص؟ لان هي ما تصير بالتراكيا والهذه، بالايرويز خطيه هاي اللي هنا اللي بداخل اللانج. زين، انتاير لانج يسموها انتاير، يعني كل كلمه انتاير. زين، ثرو اول لانج يسموها ايضا انتاير. هاي اللي يحبون ان يسمعون هاي الكلمات انتاير حتى لا يصير واحد احسن من عندهم. انا اتمنى هذا الشيء من عندكم.
زين. سبق وان قلت لكم مقيم التخدير، مقيم اللي يجي مثلا سنه اولى يجي دبلوم، راح تكون انت احسن من عنده لان انت دارس كليه. ابو الطب مدارس بالكليه، راح يجي يدرس يمك، يحط الكانيولا يمك، وانت اللي قدام دارس وفاهم كل شو سامع، اوكي، وربما شايف. فقلت لك بهاي بكل اللانج راح تسمع الصوت مالت الويزنج، كل الانتاير اوف ذا لانج، ابيكال بيز بالميدل بكلها، بس مو بالنص، ما لنا علاقه بالتراكيا والبرونكاس. هاي بالنسبه لي الويز. اذا خاف تقول انا شو راح افرق بين الويز وشو راح والرونكاي، اقول لك الرونكاي راح تكون وين؟ بالتراكيا والبرونكاس، يعني شنو؟ ورا الاسترنم، في حين الويزنج بكل شو اسمه يعني اللانج، انتاير لانج. وخصوصا صير لما عندهم تجيهم اتاك، تجيهم ازمه. وبالاضافه الى هذا ايضا يعني مرات انت ترى تسمعها ما تحتاج سماعه، اكيد اكو اللي مداومين شايفيها. نجي على الشيء الثاني هو الكراكلز او الطقطقه، كراكلز. زين. حتى مرات يحطون على هاي دعايات على الشيبس والما اعرف شنو، يكون كراكلز مقرمش، كلمه كراكلز. زين. وين تصير الكراكلز؟ تصير باللور لوب، سواء كان يمنى او يسار، ما له علاقه، حسب الحاله. الجزء بايلاترال سويه تصير شنو؟ بسبب كولابس اوف ذا ايرويز، اللي يصير شو وقت بالبلمونري اديمه. زين. الايرويز مو الكبار، الايرويز الصغار، السمول ايرويز. زين. بلمونري اديمه اللي احنا اخذناها، يعني شرحت لكم اياها بهاي المحاضره ان شاء الله مالت التيرمز، فاللي هي يصير مي بداخل الالفيولاي قلناها. زين. ف شو اسمه، يعني يصير عندهم كولابس بالسمول ايرويز. اذا كبيره تلميني بالمي، فهاي حتى ما يلحق السمول ايرويز يدخل بيها. زين. فراح يصير كولابس. بس لا تخليها ببالك انه شغله الاتيلاكتسز تاخذ يعني جزء كلش كبير من اللانج، يعني فجزء كامل او احتمال لوب كامل او احتمال لانج كامله بالاتيلاكتسز، اللي هي تنطبق حتى اللارج ايرويز. بس هنا سمول ايرويز يصير بها كولابس، انكماش، يصير بالبلمونري ما يطب لها هواء، تنقبض وحدها، العفو ما يطب لها مي مال الاديمه، تنقبض وحدها، فيصير لك الكراكلز اللي هو الخرخشه، اللي هو القرمشه، اللي هو تخيل انت كيس وبين ايديك تسوي له. زين. هاي بالنسبه للكراكلز. المهم وين تسمعها بالبيز او باللور لوبس، والمهم وين تسمعها؟ بالبلمونري اديمه. دائما مثلا ذول الكبار بالعمر، جماعه الهارت فيلير، مثلا واحد طفل زين او كبير بالعمر اعطيته اوفرلود فلويد، منطينا اوفرلود سواء كان بالانعاش او بالعمليات، اثناء العمليه راح تسمع تشوف الساتوريشن شو هذا قليل قام يصير، شنو السالفه، اكو اير انتري، جود اير انتري. زين. اروح شو اسمه اشيك شو القي هذا السي او 2 هوايه دا يصير هايبر كاب، يعني الكابنوغراف دا يقرا لي هوايه سي او 2 ارتيشن. اجي ابى احط ايدي على سماعتي على البيت، ايش راح القي؟ راح القي طقطقه. زين. كراكلز معناته يابا هذا اكو مي. اوكي. ويصير عندك الباد مانجمنت مال امهات الضغط، ام الحامل اللي بري اكلامزيا اللي عندها ضغط، وبهوايه ناس يصير عندهم هذا الفلويد ريتنشن، يعني فلويد هوايه يصير اوفرلود. هسه هاي بالنسبه لي الكراكل. البلورال افيوجن، البلورال سوري فريكشن رب، بلورال فريكشن رب. بلورال نعرفها، الفريكشن رب اثنين قلنا يعني الاحتكاك. وين يصير هذا؟ بالانفلامد بلورا. انا هذا شلون اعرفه؟ فتشيكي خرخشه، مو خرخشه يعني شيء يعني خرمشه مثل ما واحد يقولها. هاي وين يصير؟ حصريا بالبلورا. اذا وين اسمعه وباعه؟ anterior ولاترال لانج، يعني انا هذا جسم الانسان، تعرفون انا رسمي مو تمام، وهاي يعني الchest wall، وهذا البادي مالته. فانت وين راح تسمعها؟ لا راح تسمعها بالابكس، ولا راح تسمعها مدو، ولا راح تسمعها بالانتاير لانج، ولا بالبيز. هنا من تحطها تسمعها وين؟ بالانتيريور. زين. وباللاترال من الجهه اليسار، بالانتيريور واللاترال. هسه هاي مثلا تسمع مثلا انت من جيت سمعتها شكيت بالبيشن اكو فد صوت، تجي تطي باللاترال تشوفه، تحط سماعتك هنا
وتحط سماعتك هنا. لما يكون بالجهتين معناته هذا بلورال فريكشن رب، واللي هو انت يعني بلورال انفلاميشن، وهو اسبابه هوايه، من ضمنها يعني مثلا يعني هوايه اسباب، مثلا بيريكاردايتس، بلورايتس، المهم ما لك علاقه انت بالاسباب. انا قلت لكم افهمكم الشيء العملي، اللي الشيء يوصل لك انت بالانعاش او شيء يوصل لك بالعمليات يوصل لك هذا مشخص تقريبا، زين تقريبا مشخص. فانت شلون تتعامل وياه، او اذا صار اثناء هذه شلون تتعامل وياه اثناء العمليه او اثناء ما هو المريض بالانعاش. حط ببالك كل شيء يصير بالانعاش، زين يصير فلويد اوفرلود، ويصير اوفرلود، ويصير اديمه، يصير ويزنج بسبب النرونج مال الايروي كلها اجت اتاك حتى لو هو على تيوب. يصير عنده رونكاي لانه صار يعني نرونج بالايرويز المين، زين. دخل بكرونيك برونكايتس او هو اصلا اجاك كرونيك. المهم يعني ما اطولها عليك. الفكره انه بالنسبه للبلورال فريكشن رب راح يصير شو اسمه انتيرير اللنج بالانتيرير، واللاترال من نشوفه موجود بالانتيرير، وانت ما تعرف تفرقه عن الكراكلز لان هو كل شيء يشبه الكراكلز. زين ايش راح تسوي؟ راح تجي تشيكه باللاترال، زين، وبي بالانتيرير، وبالتالي راح تعرف انه هذا البلورال افريكشن. بلورال افريكشن انا اقول لك يجيك بالعنايه المركزه، بس نادرا ما يجيك بالعمليات. الكراكلز كلش هواي يجيك بالعمليات، زين. لا تخلي ببالك انه مريض يجيك بالعمليات صاحي مصحي، حط ببالك دائما الامرجنسي، زين. الويزنج يجيك بالطوارئ، زين. شو اسمه الرونكاي هماتين طوارئ وانعاش، زين. الويزنج طبعا هماتين طوارئ وانعاش. طبعا ذاك يوم طلعت بالانترنت، هاي لكم معلومه، انه عملكم انتم كتكنيشيان وين راح يكون؟ بالثياتر اوبريتنج روم يعني بالعمليات، بالار سي يو، بالاي ار يعني امرجنسي روم، وبال شو اسمه الهليكوبتر. اكو فد اختصاص كامل سواء كان لكم او للطب. يعني ذولي جماعه اللي يجيبون المرضى بالطيارات، وسويت عليه في التقرير انه طلع ارتكل للكليه، انه طلع انه جماعه بالهليكوبتر مو اختصاص تمريض او اختصاص طب معين، يا اما يعني طبيب، يعني اكو بي سب سبيشالتي طبيب التخدير وسب سبيشالتي لكم التكنيشيان، زين. انه احنا اللي ننقل المريض بالعنايه من موقع الاصابه ونتصرف وياه موقع الاصابه ونحوله بالهليكوبتر ونوديه للامرجنسي روم. بالامرجنسي روم يعني بالطوارئ نتداخل، بس هم راح يتدخلون، نفهمهم هم يتدخلون، ما دبروها احنا نتدخل وياهم. بالانعاش والثياتر روم حصريا انه ثانك يو.